الله وبركاته. متابعينا الكرام، متابعي قناة فن تربية الطيور، مرحبا بكم اخوة الكرام لهذه الحلقة الجديدة ودرس جديد بإذن الله تعالى. طبعا اخوة الكرام، اليوم موضوعنا مهم كتير. مثل ما شفتوا في بداية الفيديو، اعطيتكم فيديو تسريعي او اعطيتكم مراحل انشاء غرفة تربية الطيور اللي راح اعتمد عليها في الانتاج بإذن الله تعالى. وراح نبلش بغرفة تربية الطيور. مثل ما حكينا سابقا، لما كنت مربيه بتربية جماعية، انتقلت الآن إلى التربية الفردية من خلال الأقفاص مثل ما انتم ملاحظين. طبعا هلا بعد ما اخلص الكلام بهذا الفيديو راح افرجيكم الصورة او راح اوضح اكثر، التصوير يكون قريب اكثر. طبعا اخوتي الكرام، بالنسبة لموضوع التربية الجماعية والتربية الفردية، ايهما افضل؟ طبعا انا بفضل التربية الجماعية، وراح يكون في عندنا غرفة للتربية الجماعية. ولكن تربية الاقفاص ايضا طريقة ممتازة للتربية. بتمنى يكون الصوت واضح، وبتمنى تفهموا كل كلمة راح احكيكم اياها هلا، فالفائدة للجميع باذن الله تعالى. ومثل ما وعدناكم ومثل ما عودناكم في قناة فن تربية الطيور، لا للاحتكار، وراح نحاول قدر الامكان نعطيكم المعلومات الصحيحة. طبعا اخوتي الكرام، بالنسبة لتربية الطيور، ان كان الكناري او الحسون او الباجي، على جميع انواع الطيور، المعاكيف او الطيور المغردة، في التربية الجماعية تكون افضل من التربية الفردية. لا بالنسبه لطيور المعاكيف. اما بالنسبه للطيور المغرده لا، بنفضل تكون التربيه بيكون بالاقفاص، بيكون افضل، مع عدا الحسون اللي لازم نربيه نحن في السلاجه. طبعا اخوتي الكرام، شو احتياجات القفص؟ شو لازم نحط بالقفص؟ هذا الحكي كلياته راح احكيه معاكم بشكل مباشر. راح نقرب الكاميرا على القفص، راح احكي لكم بشكل مفصل شو لازم نوضع بكل قفص، شو الاحتياجات الضروريه اللي لازم تنوجد داخل القفص لكل طائر، ان كان الكناري وان كان الحسون وان كان البادجي وان كان اي نوع من انواع الطيور. بعد ما نخلص معكم هلا عند نقطه الحوار هاي، راح نقرب الكاميرا على القفص ونحكي عن كل ميزه لحالها. ليش استخدمت انا هاي النوع وليش استخدمت هذا النوع باذن الله تعالى لحتى تاخذ الفائده. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. طبعا اخوتي الكرام، مثل ما انتم شايفين حاليا قربنا الكاميرا على الطيور بشكل مباشر، وراح احكي لكم عن كل شيء لحاله. طبعا اخوتي الكرام، بالنسبه لهي المعلفيه تعتبر هاي المعلفيه افضل انواع المعلفيات اللي لازم نحط للطيور. طبعا هلا انا بعطيكم معلومات رئيسيه لتربيه الاقفاص. هاي المعلفيه اخوتي الكرام راح تكون افضل معلفيه نستخدمها لتربيه الطيور، لانه هاي المعلفه اخوتي الكرام معلفه ذكيه. مثل ما انتم ملاحظين، البذور من فوق والاوساخ او قشور البذور تتركز بهاي المنطقه، كل ما عليك فكه وكبه. نصيحة أخوية لجميع المربين، نصيحة أنا بحب أوجهها للكل: لا تخسر بطيرك إنك تكب المواد، حتى لو كان في مثلا حبة أو حبتين أو 3 حبات أو 20 حبة داخل المعلف. لا تقوم بخلط المعلف كامل مع باقي المعالف، لا تقوم بخلطه وتنسيفه وترجع تحطها. ربما يكون في عندك طائر مريض موجود داخل القفص، طائر مريض، تشيل انت هاي البذور الموجود داخلها المرض ونقله لباقي الطيور. يعني هلا انت بس شلت هاي المعلفيه كان فيها بذور مثلا متسخه، جيت انت نظفتها نفختها وجمعتهم بكيس واحد، ورجعت حطيت للطيور البقيه من الموجوده عندك، راح تاذي باقي الطيور كلها. فافضل شيء اخي الكريم انه هذه البذور اللي توضع تحت بتفكها، بتنفخها لواحد لطير واحد، بتنفخ لطير واحد. اذا بدك تختصر بتنفخها لطير واحد، بترجع بتحط له اياها له نفسه، لا تحطها لطير ثاني، لا تحطها لطائر اخر، تقتصر على طائر الزوج نفسه واحد. لا تقوم بعمليه اخذ هذا المعلف واعطائه لطائر اخر. بالنسبه للمشربيه، مثل ما انتم شايفين استخدمت مشربيات بتحتوي او القاعده تبع السيليكون، القاعده تبع السيليكون وليس قزاز او اللهم صل على سيدنا محمد، من نوع البلور. ما بستخدم من نوع السيليكون، بكون افضل، لانه هاي النوعيه اخوتي الكرام بتساعد الطيور بطريقه او باخرى، مو بتساعد الطيور، ما بتتراكم فيه الاوساخ، واذا وقعت ما بتنكسر. خليني افرجيكم هذا الطير، اللهم صل على سيدنا محمد، تبارك الرحمن. اتمنى يكون الصوره واضحه، دقيقه شوي. ما شاء الله تبارك الرحمن. طبعا اخوتي الكرام، هاي بالنسبه للعواشي. بالنسبه لطيور الحب او الجباجه، اللهجه المتداوله، المسافه بين الاقفاص اخوتي الكرام مثل ما انتم ملاحظين، عندنا هون المعشي 20 سم، وعندنا هون فراغ 10 سم 30 سم. لما بحط انا المعشي بهذا الجانب، هذا الزوج اكيد ما راح يشوف هذا الزوج، تمام؟ مثلا فلنفرض عندي انا هون زوج، اكيد ما راح يشوف هذا الزوج. هاي نقطه مهمه كثير لازم تنتبه لها، خصيصا طيور الباجي. بالنسبه لا طيور الباجي الفلل،
بالنسبه للفلل اخوتي الكرام راح افرجيكم اياها كمان الفلل هدول. بالنسبه للفلل نفس الطريقه مثل ما انتم ملاحظين، ترتيب الاقفاص واحد مثل ما هو، ترتيب الاقفاص واحد مثل ما هو، يعني ما قمنا بتمييز بين الاقفاص. طبعا اخوتي الكرام اعطيكم جوله صغيره بالغرفه مثل ما وعدتكم. هاي النوافذ الموجوده بالغرفه، هاي الاقفاص بالجهه الثانيه. هاي الاقفاص باذن الله تعالى راح تشوفوا فيها باذن الله تعالى لا من فراخ هدول الازواج اللي احنا فيها، من فراخ هذه الازواج راح تتعبى هناك عندنا هذيك الاقفاص راح تتعبى من هاي الفراخ باذن الله تعالى، واذا الله خلانا من الطيبين. طبعا لكل قفص بيحتاج معلفه ذكيه ومشربيه من الماء، وهذا المعلف الصغير لما نعتمد عليه بوضع التفاح، بوضع خلطه البذور، بوضع شو اسمه خلطه الجزر او اي نوع اخر نحن بنستخدمه الطائر. بالاضافه مثل ما انكم ملاحظين لعظمه الحبار او عظمه السيبيا، بالاضافه لعظمه الحبار او عظمه السيبيا لازم تكون موجوده عندك لاحتوائها على مصدر طاقه او مصدر الكالسيوم بيعتمد عليه الطائر للانتاج. طبعا هاي بالنسبه للطيور الباجيه هلا عم نحكي. بالنسبه للطيور الباجيه هلا عم نحكي، هلا بدي احكيكم عن طيور الكنار. طبعا هذه الاقفاص اخوتي الكرام بشكل عام، هذه الاقفاص لا تصلح الا لطيور المعاكيف، هذه الاقفاص لا تصلح الا لطيور المعاكيف. هلا راح ارجع صور بغرفه ثانيه واحكي لكم عن طيور الكنار كيف نتعامل معها، وشو افضل الاقفاص اللي لازم نحطها فيها، وشو افضل الطرق اللي نستخدمها. تابعونا اخوتي الكرام، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. طبعا اخوتي الكرام مثل ما شفتوا بالفقرتين السابقات حكينا عن الباج، طريقه ترتيب الاقفاص، الامور المهمه اللي لازم تكون داخل القفص، المعلفيه، المشربيه، والاناء اللي بنحط فيه المواد الاخرى مثل التفاح او مثل خلطه البيض المسلوق مع الجزر، والمواد اللي بتساعد الطائر داخل القفص على الانتاج او على التزاوج. طبعا بالاضافه لوجود عظم الحبار او عظم السيبيا اللي بيساعد الطائر على اعطائه او امداد الطائر بالكالسيوم مثل ما لاحظتوا حكينا عنه بشكل مفصل. هلا بدنا ننتقل معكم لاقفاص الطيور المغرده. طبعا اقفاص الطيور المغرده اخوتي الكرام راح زيح شوي مشان طلع لكم قفص كامل ونحكي عنه بشكل مبسط لحتى تساعدكم في عمليه التربيه، وراح اعطيكم شو هي مميزات هذا القفص. اولا اخوتي الكرام بالنسبه للافضل الاقفاص اللي بنحط فيها الطيور المغرده ان كان الكناري او الحسون، هي الاقفاص اللي بتجي بشكل مستطيل، يعني الحجم تبعها بحجم 60، ارتفاع 40، عمق 30 او عمق 40. طبعا هاي المساحه اخوتي الكرام من ميزاتها انه بتعطي للطائر حريه في الحركه، وهذا الامر راح ينعكس ايجابا على الطائر لانه ما راح يصير في عندنا تشحيم او ما راح يصير في عندنا امراض. طبعا من ميزات هذا القفص اخوتي الكرام انه بين القاعده تبع القفص والقفص يوجد اسلاك حديد، هذه الاسلاك تحيل بين الطائر والارضيه انه ياكل منها. طبعا اغلب امراض الطائر هي سبب عدم وجود هذا القاطع اللي بيمنع الطائر انه ياكل من برازه او ياكل من الفضلات اللي وقعت من الطعام داخل هذا المجسم. طبعا اخوتي الكرام من ميزاته ايضا اخوتي الكرام وجود القاطع الفاصل بين الذكر والانثى. هذا الامر اخي الكريم ايضا بيساعدنا على عمليه التشويق، بيساعدنا اذا كان الذكر مشاغب انه نفصله عن الانثى تبعه بحيث ما ينزل بمرحله غيار الريش. هذا القفص ايضا من ميزاته وجود هذا القاطع لعمليه غر الفراخ، فعندما يوجد هذا القاطع نقوم بسحب الفراخ لما بتصير عمرها في مرحله المقبله للفطام، بنشيلها وبنحطها داخل او بالقسم الاخر من هذا القفص لحتى الانثى او الذكر يقوم بعمليه غر الفراخ من الجانب الاخر. طبعا اخوتي الكرام من ميزاته ايضا انه في عندنا مثل ما حكينا المساحه، الاساسيات لازم توجد داخل القفص. الاساسيات هي المعلفيه اللي حكينا عنها، المعلفيه الذكيه. طبعا المعلفيه الذكيه نفسها وجود في منها بيجي لها قاطع بالنصف تفصل بين انك تقطع خلطه البذور او البريق الساده اللي بتقدمه للطائر. وهي من ميزاتها كثير انه لما الطائر بياكل منها بتوقع البذور بالوعاء اللي بيكون اسفل المعلفيه. طبعا انا بنصحك نصيحه واعتبرها نصيحه اخويه، لما بيكون في عندك انت كميه كبيره من الهدر في الطعام او في البذور اللي عم تقدمها لطيورك، بتقوم بعزل كل نوع من انواع البذور بوعاء منفصل عن الاخر. يعني هذا القفص بتحط بذوره بجنب وهذا القفص بذور بجنب، هاي اذا بدك تنظف بشكل عشوائي.
اما اذا كنت بدك تعتمد على، اذا عندك مثلا 4 5 اجواز او ازواج، تقوم باخذ كل وعاء او كل معلف بتنظفه، ترجع تعطيها لنفس الطائر لنفس الزوج، ما بترجع تعطيه لزوج اخر. ليش؟ لانه احتمال مثل ما حكيت بالفقره السابقه، احتمال يكون في عندنا مرض ينتقل للطائر الاخر. وبنفس الوقت النشربيه تبع الطائر لما بتقوم بعمليه تعقيمها وغسلها واملائها في الماء مره اخرى وتقديمها للطائر، لا تقوم باعاده لقفص اخر. كذلك امر من الممكن ان تكون تحتوي على بكتيريا او تحتوي على فيروسات او على مرض منقول من الطائر المريض اللي كانت موجوده عنده في الفتره السابقه. فبترجع كل شيء لمكانه، ما بتعطيه لطائر اخر. طبعا بالحلقه القادمه باذن الله تعالى، واذا الله خلانا من الاحياء، راح يكون في عندنا حلقه عن خضره او نوع من انواع الخضروات الورقيه اللي بتحتوي على نسبه كبيره من فيتامين دي، اللي بيساعد على الجهوزيه واللي بيساعد على اللهم صل على سيدنا محمد الانتاج. طبعا هاي الماده اخوتي الكرام غفل يعني معظم المربين او معظم اللي عم يقدموا محتوى عن الطيور عتموا عليها او سر خلوها سر لهم، ولكن الحمد لله رب العالمين هذا السر راح نفتح لكم اياه ونقدم لكم اياه الحلقه القادمه. فلا تبخل علينا اخي الكريم بالاشتراك